يوم او يوم لا. افيكو؟ ايه حبيبي. لا، يوم او يوم لا. ايه ايه، مش كل يوم، ما بيسوى كل يوم. هلا حلوة قصتي، هلا ريتشي عمل لي اياها. اللي عامل لك اياها ولا عاملها لك؟ والله هلا عمل لي القصة، هلا هلا. هذا ريتشي. ما انت بخلان علينا بريك. انا اثنين. اثنين اولا شو الوضع؟ يلا مغسل بس نشفه. لا، مغسل. طيب مغسل نشفه. اي لون؟ رح نخليه فاتح بس نشيل منه ال orangé، كل شيء orange بقلبه نشيله. لون بدي غير لون. شو بدك نعمل غير لون؟ لا شوف يعني ليك بدك تعمل ال racine وتمد البوانتات تعبانين، اخر شيء فركهم فرك عليهم بس تما يعبوا. طيب غيره. غيره انا. يوسف شو بدك تعمل؟ الدقن بس هلا ما رح. بس دقن بدك للجمعة؟ وقص بدك شيء؟ بروم لشوف. شو رأيك؟ ايه انت غسل. شو بك رح تبكي؟ طب ما غسل لنعمل لك كيراتين. حيلا لا ما فيها بركز. طب ان الله راضي، يلا ان شاء الله. لك هلا فرك. Egypt Air، Egypt Air، Egypt Air. هونو انيس؟ Je suis là. كله Ça va toi؟ كيف كانت الجزائر؟ كثير منيح. انا خصني ورقة، ورقة، ورقة. ايه انا الحمد لله. في خيي هي بيقولها للعالم مبسوطة بعيشتي. ايوه مبسوط. بعد جمعة الجاي. جمعة الجاي تمام. تعال اعمل لك جزدورة. ها؟ شو قلت لك؟ وجهك صغير وشعرك طويل، لشو؟ شو له طعم؟ شيله. مشكلة ما ابغى شيء. بعدين اسمعني شو صغيرة، منك ان هيك. هيك منك ان، ان هيك. هيك شعرك. ايه ما بكون ان stylish يعني ان ان. شو بك؟ مش حلوين طوال. بس كذا طويل العمر مش حلوين طوال، وشعرك وجهك ضعيف. وجهي ضعف مع طول، مع لما طول شعري. صدقني. ها لكن قصر. كيف اقص؟ زي ما كنت شوف كيف كنت بتقص؟ الرجل الطيب ده عند الرجل الطيب هذا؟ الرجل الطيب ده لك انيس كيف جلس راسه؟ انيس ولا قال له انت فين؟ لا انيس كان، انيس المفروض يسوي صيانة كاملة اصلا. انت شايفين شعرات انيس كيف؟ شعر دقن. قد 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 frisé شعره لانيس. بتعرف بالزمانات هيك كان شعره، هيك كان شعري انا. مظبوط والله. يلا هلا بلنا. انت مبدع. نفس القصة حقت اول ما جيت الاكاديمية. شفتوا شعرات موني؟ شفتوا شعرات موني شو عمل فيهم؟ شفتي شو حلوين؟ حلو شعر. قال بكره بده يشيلها، قلت له بلا مخ. لا كثير حلو. مخصل وقدام. سكينة بدك تنزلي تعيطي لي لسهيلة بشرفك، بدي اشوف لها شعراتها. ايه انت وهيك سافا شو وين رايحة؟ لا لا حمموا شعرهم يعني. كون منصف صوت لرقم 1 2 3 4. صح. كل منصف صوت للأربعة. قالوا عليك اسمعي شو بطيخ كسر بعضه. رافائيل صوت للأربعة النهائي. شايف قول لهم اثنين. قول لهم هيك اثنين. لا احنا أربعة. لسه عايش يا مروان؟ لا ده لسه عايش ورا. خلص المصاريف والفرح. عايز زهقان شوية. مين هيدا؟ أنا وعايز. مين ده؟ ده الولد ده. طويل العمر هيدا أنت؟ هذا فين اختفى؟ طويل العمر هيدا أنت؟ مين؟ يلا موني il va te faire la kératine. La kératine. Elle a un effet magnifique sur moi. ها؟ شفت لما بعملها هيك هيك في شعراتي؟ حلوين. مثل ما كان يقول لك رافائيل. De côté. D'autres façons, quelques éclats de أكيد تعرفها. Aurait peut-être pu nous aider dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner. شو حلوة هالغنية، بتعرفها أكيد. بطل بطل. كتير ما حدا قدك حبيبي بين ايديك يا حياتي. كيف ما بتضيع بأساميها. طب ليه كده تشغل قلبي وتشغل؟ دكتور ما اشتقت لي؟ سهيلة. لا لا يا سهيلة. يعني بلا هيدا ال produit ما له. والله. شوف شعرات حلوين. برافو برافو. شفتوا ازاي في قلوب خاينين، إعادة تأهيل، لازم تقرع شعرك وبعدين ازاي ترجعه. فيهم شحنين. ميسو ميسو. شفتوا؟ جيبك الايام غلط كراتين ولا كراتين. الدنيا غدارة كنت ايدي الأحلام. كل مثلي او مثل شعر علي هيك. هيك انيس. الحب فيك خسارة. عندكم ال Moroccano oil كثير قوي. بس انا مش بحبه، عندي وما بحبه. بالعكس كثير منيح، كثير بكثير. الخدود زاد الحلا زاد. بتعرف رحت على المغرب، اصحابي كلهم قالوا لي wow شو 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 ايده شو حلو يعني. Thank you. خلص منك بقيت بقلبي أسوأ ملكا أنا وفنان. خلص مليان منك بقيت بقلبي أسوأ ملكا Mes mains sont sales. ابداع ابداع. ووهبت العمر أوتاري ولحني وتغنيت فداويت جروحي، أنا طير في ربى الفن يغني للطيور للزهور في الغصون. ايه عملت buzz. غنينا كتير حلوة هذيك. تقفيلهم هيك. بدكم تشربوا شيء؟ ميرسي حنونة. عن جد. Merci beaucoup. هيدي غنيتها please. Sorry. بحب برونو مارس.